هنا عندي شكاره تاع الحليب كما راكم تشوفوا، كنت روبتها، خليتها يومين قدام الفرنو. كما تعرفوا الكوزينة سخونه، تمتم يروب لنا الحليب تاعنا. كما قلت لكم عندها يومين، دوك نفرغوها نديروها في باسينه ولا يان ولا. انا عندي هاد الباطه هاي لك، دوك ندير اللبن تاعي داخل الباطه، نفرغوها كما راكم تشوفوا. هاوليك شوفوا، او ثقيل. واش نروحو نديرو؟ انا عندي هنايا فرماج قعدوا لي 3 حبات نديرهم في ليترا. اللي تحب دير زوج دير زوج، يعني تبدا ديري من زوج حتى لثلاثة. اللي عندها 3 تقدر دير 3، اللي عندها زوج دير زوج، يعني هنا باش نحسنوا برك الذوق. هاك دوك شنو نروحو نديرو؟ نروحو نميكسيو اللبن تاعنا ولا الرايب تاعنا. هنا ندو ال mixeur تاعنا ولا البرا، بسم الله. هنا هاوليك رانا كملنا. هنا شوفوا كيفاش جا، يعني صدقوني غير يجي هايل. هاوليك شوفوا كيفاش جا هايل، مملكو روعه، يجي نفس الشيء كيما اللي يتباع برا. ديروا هاد الوصفة وذوقوها لحبابكم ولا لعائلتكم وتشوفوا لا يفيقوا، غير يقولوا هدايا مشري من برا. ديما فيه ريحه شغل البقرة، on dirait تاع اللبن تاع البقرة اللي يتباع كيما نقولوا عند هذوك اللبانين تاع زمان، كنا نشرو بالشكاره بالليترا، ليترا زوج في هذوك الساشيات transparents، on dirait كيف كيف تقولي تاع البقرة. هاوليك دوك انا نديرو في الطاس ونوريه لكم جاهز في صحن التقديم. هاو اللبن تاعنا واجد، ها هو شوفوا جا ما شاء الله. دوك نفرغوه هنا، شوفوا والله صدقوني غير يجي بنين هايل. هاوليك رافقناه مع الطعام، واللي تحب ديرو مع الكسرة يبقى يجي هايل مع الكسرة روعه. ها هو شوفوا انا هاد الوصفة نديرها يعني يحبوها ولادي، ويجي بنين اللبن، يجي عنده ذوق روعه. نوصيكم غير جربوها. ها هو.